السلام عليكم اخواني، مرحبا بكم. برافو للمنتخب المغربي، برافو للاسود على القتاليه ديالهم، برافو للمنتخب كامل بجميع اللاعبين اللي شاركوا في المباراه على الانتصار بواحد الزيرو، ولو انها نتيجه قليله ولكن الاهم هو 3 نقاط غاليه كتعطينا تصدر المجموعه وكناخذوا مقعدا لنا في ثمن النهائي مبكرا. والمباراه ديال جنوب افريقيا غادي نلعبوها باقل الضغوط. اذا المنتخب المغربي غادي نعطيكم التشكيله اللي دخل بها ايرفي رونار اليوم، اسم باسم، كل اسم غادي نعطيه حقه، ومن بعد ندوزو للتاكتيك ديال المباراه واسئله ديالكم. غادي يشارك معنا واحد الضيف اللي ان شاء الله غادي نتعرفوا عليه في اخر الفيديو. المنتخب المغربي بقيادة ايرفي رونار فهو اختار انه يدخل بالعناصر الاتيه. حراسة المرمى كان ياسين بونو اللي كان قوي اليوم، تصديات متوازنه، طريقه الوقوف في المرمى كانت جيده، كذلك اطمئنان كبير ولا حاليا كيعطيه الجمهور المغربي من خلال انه كيتصدى. شفنا الكرات اللي كانت ديال المنتخب الايفواري كان واقف بطريقه جيده، وشفنا واحد المقصيه اللي كانت ولو انه ماسكي ومدرقين عليه اللاعبين صحابه ولكن كياخذها بكل ثقه. اللاعبين ديال محوري الدفاع المهدي بن عطيه، غانم سايس، برافو لهاد اللاعبين هادو. المهدي بن عطيه رغم الانتقادات الكبيره اللي كانت خاصه في المباريات الوديه، وكنت كنتحمل المسؤوليه والناس اللي كيتابعوا القناه وكنقول بانه المباريات الوديه ماشي معيار باش انه الانسان يتوهم ويقول بانه هذا هو الريتم وهذا هو المستوى ديال المنتخب. شفنا تونس بالمستوى اللي قدموا في المباريات الوديه، ولكن المباريات الرسميه فهما اليوم كانوا ضعاف بزاف، كذلك المباراه اللي كانت قبل. اللاعب بن عطيه رغم الانتقاد اليوم كيكون في الموعد، كيدير مباراه كبيره، كيربح جميع الالتحامات اللي كانت مع لاعبين اللي قويين بدنيا. اللاعب اللي لعب في الاول كوتجي اللي صحيح، وكذلك في الشوط الثاني ملي اعتمدوا على 4-2 ودخلوا والفريد بوني وكنعرفوا بانه صحيح ربح جميع الالتحامات البدنيه مع هذا الفريق هذا، وكذلك القراءه ديال المجريات ديال اللاعب اللي كيمتاز بها بطريقه واعره، وكذلك اخراج الكره بطريقه صحيحه اللي ما كتضيعش ليه. حداه غانم سايس، الاقل ما يمكن انك تقول على هذا اللاعب هو الطوب، المستوى ديالو كبير. شفناه مع بدايه المباراه اللاعبين ما كانش واحد التركيز كبير من اللاعبين ديال المنتخب المغربي، هما جاتو عندهم الكره ورماو بالثقل على المنتخب المغربي، وواحد الكره اللي كانت ربما بانها تكون ضد مجريات اللاعب وفي بدايه المباراه تعطي هدف السبق للمنتخب ديال الكوت ديفوار، كيحيدها بكل ثقه وكيجنب المنتخب المغربي على انه يتعرض للهدف مبكر اللي ممكن انه يلعبك ضد الزمن ويبعثر الاوراق ديالك. نبيل ديرار اليوم كان في المستوى، تقاتل الضارب من اجل انه يحمي المكان اللي كيلعب فيه المنتخب ديال الكوت ديفوار. والاكثر من ذلك شفنا بانه المنتخب ديال الكوت ديفوار رمى بالثقل ديالو في الجهه الاخرى وماشي في الجهه ديال نبيل ديرار. ما كيعرفوا بانه كيلعب بواحد الشراسه بدنيه قويه، واللي كان اليوم فور نبيل ديرار على الرغم من ان زياش ما عاونوش بزاف في الجانب ديالو الدفاعي. في الجهه اليسرى كمدافع ايسر حكيمي اشرف اللي دار مباراه كبيره، هذا الجانب كامل فهو خضاه، ولكن سوء التركيز والتسرع في بعض الاحيان خاصه فيما هو هجومي كانت هي النقطه السلبيه اللي عند اللاعب اشرف حكيمي اللي كان دفاعيا حاضر، خاصه انه بيبي اللاعب ذو القدم اليسرى حاولوا انهم يلعبوا عنده الكره بزاف في الظهر ديال اللاعب اشرف حكيمي، بينما اشرف حكيمي اليوم كان حاضر، الكره ملي كتكون في الجهه ديالو كيكون واقف بطريقه جيده وكيحاول انه يغطي. كذلك غانم سايس كان كيكوفري عليه، وكذلك اللاعب الكبير اللي هو كريم الاحمدي كان كيمشي للجهه اللي فيها الكره وكيكوفري عليه. نكملوا باقي المراكز ديال المنتخب المغربي. اشرف حكيمي فهو لعب كمدافع في الجهه اليسرى، ووسط الميدان فهو لعب بجوج لاعبين، رجل الربط ورجل الارتكاز. كريم الاحمدي لعب كرجل ارتكاز، وحداه فهو لعب اللاعب مبارك بوصفه اللي داروا مباراه كبيره. اللاعبين ديال وسط الميدان منهم كريم الاحمدي اللي شفنا ان المنتخب المغربي ملي كيبغي كيضغط ب4-1 هنا كيخدم بشكل كبير كريم الاحمدي وكيقطع جميع الكرات اللي كتكون في البناء ديالها لهجمات عكسيه او البناء ايضا للفريق الخصم الكوت ديفوار، ووقف بطريقه ممتازه في المباراه كامله. مبارك بوصفه فهو كان اليوم في اليوم الكبير
مبارك كيكون كبير رغم الانتقادات ديال الجمهور المغربي، ولكن مبارك اليوم قدم مباراه كبيره. شفنا بانه ولو في الشوط الاول بان بانه ما كاينش استقرار، خاصه ملي كتكون عنده الكره تحت الضغط كياخذوها ليه، وشفنا بانه كانوا يمشيو في واحد المرتده وبونو خرج وغطى، وكذلك بيبي فهو ضرب الكره وما ضربهاش بطريقه جيده وضيع عليه حسن الحظ. ولكن في الشوط الثاني مبارك بوصفه كيدير مباراه كبيره. يونس بلهنده حسب رايي المتواضع من افضل اللاعبين اللي كانوا في هذه المباراه هذه. هنا كتعرف علاش ايرفي رونار كيامن بيونس بلهنده في الخطه ديالو 4-2-3-1، وكيامن به في اللاعبين ديال وسط الميدان، لانه المستوى اللي كيقدم خاصه اليوم فهو مستوى كبير. خدم بزاف في صناعه اللعب، كان كيلعب هز راسو كيشوف المجريات ديال المباراه، كيعرف شنو واقع، وكذلك خدم بزاف في الجانب ديال انه كيحاول يدير الافتكاك في المنتصف ديال الفريق الخصم. وهذه الطريقه فهي عاونات المنتخب المغربي اليوم انهم ما خليناهمش انهم يبنيو اللعب ديالهم في نصف المنتصف الملعب ديالنا. حكيم زياش لعب في الجهه مهاجم في الجهه اليمنى. حكيم زياش ما دخلش بزاف في المباراه، ما كانش اليوم حاضر بواحد الشكل اللي كنا كنتمناو انه يحضر به، ربما بانه حكيم زياش في الالتحامات الفرديه وكذلك التدخلات الخشنه ديال الفريق الخصم هي اللي خلاته انه ما يدخلش بزاف في البوكس معهم في الالتحامات الكبيره. فهو لعب خارج شيئا ما كيلعب، ولكن عطانا جوج تمريرات اللي كانوا مزيانين، وحده اللي لعبها النصيري ومشات بطريقه اللي ربما بانه تعامل معها كيف ما يجب، ولكن الحارس فهو جبدها. اللاعب اللي لعب في الجهه اليسرى مهاجم فهو نور الدين امرابط، اللي دار مباراه كبيره في الجانب الدفاعي والجانب الهجومي، والاكثر من ذلك في الهدف اللي سجله المنتخب المغربي. حيد 5 ديال اللاعبين بمجهود فردي، بمجهود ديال المراوغه، دخل وعطانا كره في الظهر ديال المدافعين اللاعب النصيري اللي كيسجل هدف للمنتخب المغربي اللي كنقدروا اننا نحافظوا عليه، كنرجعوا وكنسدوا على الفريق الخصم ب4-1 وكنرجعوا كنلعبوا بهذه الطريقه هذه. المنتخب المغربي ولا كيمشي ب4 ديال اللاعبين، امامهم اللاعب يوسف النصيري، وامام او خلف اللاعبين اللي كيكونوا ديال اللاعبين 4 ديال وسط الميدان ومعهم الاجنحه، فهو كان اللاعب كريم الأحمدي اللي حاول يغطي جميع الفراغات اللي يخليو المنتخب الخصم انه تكون عنده رؤيه للمرمى ديالنا ويلعب تمريرات في الظهر ديالنا، فهو ما خلاهمش. المنتخب الخصم فهو لعب ب4-2-3-1، والمنتخب المغربي يلعب بنفس الخطه. دفاعيا حنا دافعنا ب4-1. المنتخب ديال كوت ديفوار فهو طلع البلوك ديالو. هنا ملي كنقولوا بانه المنتخبات اللي كتطلع البلوك ديالها ما كنلقاوش معاها مشكل، والدليل هو اليوم شفنا بانه قدرنا نمشيو في الظهر ديال المنتخب ديال ساحل العاج 3 فرص اللي مشينا، ولكن التعامل السيء ديال الكره من طرف اللاعبين ديال المنتخب المغربي كنا نقدروا اننا نخرجوا اكثر من هدف، نقدروا نربحوا حتى ب3. ضيعنا فرديات مع الحارس، ضيعنا بزاف ديال الكرات، 2 ديال النصيري اللي تعامل مع وحده بالطريقه اللي خصو يتعامل معها، ولكن الحارس فهو كان يقظ. نصير مزراوي الكره اللي ضربت في القائم، فهو ايضا هذه الكره هي خصها تحسب انها ضايعه بحكم انه كان ربما يتعامل معها بشكل افضل وتعطينا هدف. على كل حال المنتخب المغربي دار مباراه كبيره في جميع الخطوط ديالو، في جميع الاشياء اللي كتعلق بالروح الرغبه. شفنا بانهم كيتحاموا على الكره، الجهه اللي كتكون فيها الكره شفنا كنمشيو باكبر زياده عدديه ديال اللاعبين. هنا ملي كتشوف اللاعبين كيتضاربوا من اجل الكره فهي كتعطيك نقطه قوه وكتعطيك ثقه وكتدخل في المباراه بشكل ديالك الافضل. وبالنسبه للاسئله في الغالب اللي كتكون عند غالب المتابعين غادي نستضيفوا خونا ايوب، مرحبا، هو اللي يطرح علينا الاسئله اللي عندها علاقه بالمباراه. وتفضل خويا، شنو بان لك في المباراه في اللعب؟ قبل ما نبداو الماتش كنبغي نهنئ كاع المغاربه على هذا الفوز اللي كيستحقوا المنتخب المغربي اللي فرحنا كاملين بطبيعه الحال. وبالنسبه للاسئله بغيت نشوف الراي ديال الاخ الحجوي على شكون اللاعب اللي كان طب في هذا الماتش هذا بالنسبه للمنتخب المغربي، وشكون اللاعب اللي كان ما دارش هذاك الاداء اللي كنا كنتوقعوه، يعني كان شويه ضعيف في هذه المباراه. حسب الراي ديالي اللاعب اللي كان اليوم فور في المنتخب المغربي، فالكل شاهد بانه نور الدين امرابط دار مستوى كبير، وكان هو وراء الهدف اللي سجل المنتخب المغربي. وكذلك هجمات اخرى كان سخي وعاون في الجبهه الهجوميه،
وفي الجبهه الدفاعيه. المنتخب المغربي جميع المراكز وجميع اللعابه فهم كانوا مزيانين، ولكن اللي بان بانه كان اليوم الطوب اكثر منهم تقريبا كاملين فهو امرابط لسبب بسيط، هو انه هو اللي كان صاحب الهدف، يعني بسببه انتصرنا، هو اللي يقدر يكون احسن لاعب في المباراه حسب الراي ديالي. وحتى كيبان لي حتى اللاعب بالهندا كان اليوم دار ماتش زوين بزاف، اللي قدم تمريرات خطيره، يعني شكلت خطوره كبيره على المنتخب الايفواري، ولعب هاز راسو كيشوف في باقي المراكز وصحابو وبدل عنده هذيك الشوفه ديال وتغيير اللاعب من جهه الى جهه، فهو عطانا اضافه اليوم كبيره كان في نهارو اليوم يونس بالهندا. بالنسبه لسؤال اخر، شنو النقطه ديال الضعف اللي كانت عند المنتخب الايفواري اللي ما دارش هذيك الفعاليه الكبيره وما شكلش علينا خطوره كبيره؟ وكتلاحظ باللي كان المنتخب المغربي كيوصل عندهم الشبكه في بزاف د المحاولات اللي غير ما توفقش المغربي باش يترجمها الاهداف. بسوء تركيز كنا نماركيو. المنتخب الايفواري اليوم كان كيفتقد لصانع الالعاب، كان كيفتقد العشرة، اللاعب اللي يديهم العشرة، هما تاقوا في هذاك اللاعب اللي كيحمل رقم 10 جون ميشيل سيري. ولكن المشكله الكبيره في المنتخب المغربي استطاع انه يسد عليهم هذه المنطقه هذه اللي لعب فيها كريم الاحمدي. كريم الاحمدي ما خلاش ان جون ميشيل سيري يلعب صانع الالعاب ويعطي الكرات في الظهر ديال المنتخب المغربي. كذلك المحورين يونس اللاعب بن عطيه وسيس، فهم عرفوا انهم يوقفوا مع المهاجم الخصم اللي ملي كيشد بن عطيه واحد سيس كيكوفري عليه، والعكس كذلك ملي كتكون الكره عليها. في الشوط الثاني شفنا بانه دخل اون بوينت واحد اخر اللي هو ويلفريد بوني باش يحرم المنتخب المغربي من قلبي الدفاع يديروا هذه الخدمه اللي كانوا دايرين في الشوط الاول. زائد اللاعبين ديال الدفاع طلعوا الخطوط ديالهم عليها، ولينا كنلعبوا في الدار ديالهم اللي كنا اكثر اننا نستغلوا هذيك الفرص ونسجلوا منها اهداف اخرى. بصح حاجه اخرى هي كيف ما كتشوفوا دابا في الماتشات الرسميه تما فين كيبان القوه ديال المنتخب. يعني بزاف ديال الناس اللي كانوا تيقولوا مثلا في ملي لعبنا الوديات الاولى باللي المنتخب ضعيف ما غاديش ينافس على البطوله، ولكن ملي دخلنا للمعقول كيف ما تنقولوا هذيك الساعه غادي تبان لك الفرقه شنو هي. يعني وبانت فرقه واقفه، بان لك بانه اللاعب كيدخل في الالتحامات عكس المباريات الوديه اللي اللاعب ما كيقدرش يدخل اي يتصاب. ولكن في الماتشات الرسميه تكون كيف ما تنقولوا العضان ماشي مشكل كيتضارب من اجل هذيك الفرقه. واخا هو يتصاب، شفنا امرابط فهو تصاب في الشوفيه ديالو، ولكن ادى اللي عليه، عطى الخدمه ديالو للمنتخب المغربي. الحلول عاوتاني الفرديه اللي قدم في هذا الماتش اللي هي جابت البيت كنشكروه عليها، والمقاتل ديالو مجهود رائع زعما. السؤال اللي من بعده هو شنو رايك الاخ الحجوي في التغييرات اللي دار رونار؟ بالنسبه لإيرفي رونار شخصيا كنت كنشوف زياش راه واقف، واخا انه ما كانش عنده فعاليه كبيره، ولكن كيف ما هضرنا في الكواليس وفي القهوه بان زياش حتى لما خرج فهو لعب بالاسم ديالو. الفريق الاخر والمدافع الاخر دائما كيرد البال ديالو مع اللاعب اللي المستوى ديالو كبير، اللي في اي لحظه يعطيك اسيست يجي منه البيت. هذا اللي خلى انني شخصيا كنت كنقول بان زياش مزيان ربما ما يخرجوش. عندنا امرابط كان مزيان قبل ما يتضرب ربما ما يخرجوش. وخصنا ورقه رابحه اللي تعطيك واحد ضخ دماء جديده في الشوط الثاني، خاصه في ثلث ساعه الاخير. كنت كنشوف انه بوفال غادي يدخل. من وجهه النظر ديالي شفت بان بوصوفه منسوب اللياقه البدنيه ديالو فهو نزل شي شويه. كنت كنقول حسب الراي ديالي كون طلع لاعب مبارك بوصوفه كون حيدو، كون دخل زياش يلعب له كصانع العاب الوسط، يلعب من موراه اللاعب كريم الاحمدي ويونس بالهندا قريب باش انه في الحاله لا ضاعت شي كره يكونوا هما قراب يديروا الافتكاك، ويدخل لنا اللاعب سفيان بوفال هو اللي يلعب في المكان ديال اللاعب مبارك بوصوفه، ويمشي يلعب في المكان بالضبط ديال اللاعب حكيم زياش، ونلعبوا بهذه الطريقه هذه. والمنتخب المغربي كانت عنده فعاليه انه يقدر يستغل هجمات اخرى في الظهر ديال المنتخب ديال ساحل العاج ويعطيونا اهداف اخرى، ولكن فهم داروا اللي عليهم. جاب الله التيسير، داكشي اللي بغينا. تنينا من الحسابات ديال شحال هذه كالكيلاتريس كنلعبوا المباراه ونجبدوا كالكيلاتريس. شكرا لرونار، شكرا للعابه اللي كيتقاتلوا كانوا رجال اليوم، فهم جابوا 3 النقاط عن جداره واستحقاق. هذه اللي كنتمناو ملي كتكون عندك الروح القتاليه والرغبه ديال اللاعبين وكيتحاماو والنفس وكيتحاماو على الكره،
فهذاك الشيء اللي خصو يدار فهما داروه. تبارك الله عليهم. تبارك الله عليهم وبرافو ليهم. هذا هو من وجهة النظر ديالي هذا الشيء اللي كان، ويكون غير الخير في المباريات القادمه ان شاء الله. الا كان شي سؤال باقي عندك الف مرحبا. هادشي اللي كاين كنشكروك خونا ايوب، عنده القناه ديالو ايوب تي ال، نخليها في صندوق الوصف، اللي بغى يدخل يتفاعل معاه ويشارك معاه في القناه. الف مرحبا اخواني. اذا اخواني هذا هو كل ما كان لدي في هذه المباراه ديال اليوم. المنتخب المغربي شكرا للاعبين كاملين على المستوى اللي قدموا، شكرا ليوسف النصيري على المستوى اللي قدم وقال لهم راه انا حاضر، حنا تايقن فيك، عطينا المستوى ديالك يكون وسجل لينا وحنا مع المنتخب المغربي قلبا وقالبا حتى يوصل لابعد نقطه ان شاء الله. اذا اخواني كان معكم محمد الحجوي وايوب الطويل من قناه منتخب فانز. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله.